الزمن ديال ال dépression اللي دايرة ما بغات في الناس، كاين واحد research في علم الاعصاب يقدر يكون so interesting و life changing بزاف ديال الناس اللي غيسمعوه. اندرو هيبرمان هو عالم الاعصاب for 20 years، وهو استاذ جامعي في جامعه ستانفورد. في اللقاء ديالو مع ديفيد غوغينز كان partagea واحد النقطة مهمه. neuroscientists من مده وما كيدرسوا واحد المنطقة عندنا في الدماغ سميتها ال AMCC، anterior midcingulate cortex، باعتبارها المنطقة المسؤولة على ال will power او قوة الاراده، بحيث لقاو الناس اللي هما plus disciplinés بحال les athlètes عندهم هاد la partie plus développée، والناس اللي ما كيلتزموش بال diet مثلا زايدين في الوزن لقاو عندهم هاد المنطقة shrinked، يعني مكمشه صغيره. ولقاو هاد la partie اللي عندنا في الدماغ ال AMCC ك développa à travers ال friction. هادشي اكتشفوا له، يعني هاد la partie كتكبر ب resistance، يعني انك دير شي حاجة رغم الارادة ديالك، تكون ما باغيش ديرها، انك تفيق الصباح ما باغيش تفيق، اولا مثلا دير تاخد cold shower في الصباح، دوش بارد وتاخدو بزز منك، اولا تلتزم بواحد الحمية وانت فيك الجوع مثلا. هنا فين كنحبس البحث، هذا الشيء كافي انه يكون intéressant، ولكن داك catch اللي طرح هوبرمان في هذا البودكاست هو ان المنطقة AMCC اللي مسؤولة على will power هي كذلك مسؤولة على the will to live، بمعنى نفس المنطقة اللي عندنا في الدماغ مسؤولة على ال discipline هي اللي كتشجعنا على الرغبة في الحياه. بمعنى اخر هو ان الناس اللي هما plus disciplinés عندهم رغبة في الحياة اكثر، والعكس كذلك، يعني الناس اللي هما moins disciplinés نقدر نقول اللي هما ديما غاديين في الاهواء ديالهم اكثر عرضه لل dépression ويفقدوا الرغبة في الحياه. la leçon اللي بغينا نوصلوا ليه مع الفيديو هذا هو plus que tu t'entraînes هاد la partie هادي اللي عندك في الدماغ، كل ما غتحس moins déprimé، بمعنى انك كل ما كتكون هاد la partie développée كل ما غتحس راسك optimistique، عندك l'ambition في الحياه، عندك رغبة في الحياة اكثر. ولكن الطريقة الصحيحة باش انك trainer باش développer هاد la partie هادي، ركزوا معايا بالضبط على هاد النقطة هادي، هي دير شي حاجة that you actually hate، شي حاجة كتكرهها فعلا، ماشي بالضرورة تكون غير صعيبه. بمعنى يقدر يكون شي واحد كي trainer يوميا، الناس عاديين كتجي l'entraînement شي حاجة صعيبه، ولكن هو he enjoys it actually، ولفها. خصو يدير شي حاجة اللي جديدة عليه وهو ما باغيش يديرها، يعني مثلا يفيق الصباح cold shower، يتخشى في الدوش ديال بارد مثلا، هو عمرو دارها، وكاين اللي كيديرها ديما ما كتبقاش développer ليه هاد la partie عنده في الدماغ. يعني خصكم تركزوا يوميا اولا تبقى تدخلها في الروتين ديالك. مثلا كيجيك الجوع مثلا وكتمشي تاكل نيشان، يجيك الجوع صبر واحد نص ساعه، ساعه، ساعة ونص، هادي راه كافيه باش développer لك هاد la partie ديال AMCC عندك في الدماغ. تشاو.